أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. وبناء على رغبة العديد من حبايبنا في جروب القناة على الفيسبوك، هنقدم لكم النهاردة فكرة مشروع الترابيزة المحشية كراسي. أيوة، الترابيزة المحشية. ربنا يوفق الجميع، ويلا بينا نبدأ مع بعضينا. عشان نعمل الكرسي بتاعنا هنحتاج لسدايب من أي نوع خشب. ده كونتر طبقات 18 مللي بعرض 4 سنتي، وطبعا تقدر تعدل وتبدل نوع الخشب أو مقاساته حسب بقى راحتك. أنا هسيب لكم التصميم في وصف الفيديو، وهنبقى نقول شوية ملاحظات عشان الناس اللي ناوية فعلا تنفذ الفكرة تراعيها أثناء التنفيذ. دي السدابة اللي هنعمل منها كل رجلين الكرسي، وهنبتدي بقى نقص منها باستعمال الاركت او الصينية او المنشار الرأسي حسب الأداة اللي عندك. فهقصهم وارجع لكم. دول 4 قطع طوال بطول 40 سنتي، ودول 4 قطع صغيرين بطول 23 سنتي، ودول قطعتين وسط بطول 27 سنتي. يعني دول 10 قطع بيكونوا ميكانيزم حركة رجلين الكرسي. الجزئين اللي وسط هنركنهم دلوقتي على جنب، وهناخد بقى ال8 قطع دول على الصاروخ عشان ندور الأطراف. حط الصاروخ على طرف البنش صنفرة 60 مثلا، وباستعمال بلية المساعد الجديد هنحط بقى السدايب اللي عايزين ندور الأطراف بتاعتها. ممكن نحط شفط الغبار عشان يقلل شوية النشارة، ونبدأ ناكل الدورانات. تقدر طبعا تستعمل الراوتر أو منشار الأركت أو أي وسيلة تانية. بعد ما دورنا الأطراف بنستعمل مسطرة علام ونحدد سنتر نص الدايرة دي، وعند الطرف هنعمل ثقب ببنطة 12 مللي. اشمعنى 12 مللي؟ هنشوف دلوقتي. المهم هنعمل علام تاني في نص السدابة الطويلة عشان برضو نعمل فيه ثقب. وزي ما انتم شايفين السدابة الطويلة مدورينها من الطرفين، لكن السدابة القصيرة مدورينها من طرف واحد. وهنعمل في الطرف ده برضو علام لنفس ذات نفس الثقب اللي بنتكلم عنه من الصبح. يلا بقى نروح على الدريل بريس. ثبت سدابة في القاعدة عشان تظبط لي دايما ان الثقب يكون في نص الخشبة، وهبدأ بقى اعمل الثقوب. ومش عايز كل شوية افضل اقول تقدر تستعمل اي ادوات تانية، وان التصميم في وصف الفيديو. انا مش عايزكم تزهقوا مني. تمام كده، الثقوب فلة. نرجع للبنش. ادي السدابتين، وزي ما عملت السدابتين دول هعمل باقي سدايب الكرسي. وبالمرة بقى انتوا قاعدين ومش غرب هعمل سدايب ال4 كراسي بالمرة. اي خدمة. واللي هنعمله في كرسي هو اللي هنعمله في باقي الكراسي، واللي يعوزوا البيت يحرم على الجامع. الجامع هنا هو جامع الضرائب مش المسجد. كمان كل كرسي هيحتاج قطعتين بالشكل ده، هما القعدة اللي هنقعد عليها. مقاس 27 سنتي في 11 سنتي، قطعتين توأم. وكمان هنعمل أعواد اسطوانية 12 مللي. ما تتخضش كده، دي بسيطة خالص، وكنا قدمناها في فيديو قبل كده تقدر تشوفه وتعمل الأعواد الاسطوانية، أو حتى تشتريها جاهزة لو ليك سكة. عشان كده عملت الثقوب في السدايب 12 مللي، لأن الأعواد هتبقى 12 مللي. ادي التخطيط ولا بلاش، وهقول لكم برضو على مقاسات الأعواد دي واحنا شغالين. الصبر. فلنبدأ التقفيل ولنرفع التركيز. الكرسي بيتكون من 4 سدايب طويلة و4 سدايب صغيرة. بنرتبهم كالتالي: 2 طوال يمين و2 شمال. وعلى يمين وشمال السدايب الطويلة هنحط سدابتين صغيرين، يعني 2 طوال في النص وحواليهم 2 قصيرين، 2 طوال في النص وشمال ويمين 2 قصيرين. نحطهم بقى قريبين من بعض، واحدة هنا اللي هي ادي رجل كرسي، وادي الناحية التانية رجل تانية. وبالنسبة بقى للكوايل فبنقص عود بطول 21 سنتي هيوصل لي بين ال4 سدايب اللي في النص من جوه. وبنقص بقى كوايل بطول يساوي ضعف سماكة الخشب اللي بشتغل بيه. هنا فوق هنحط كويلة، وفي النص هنا هنحط كويلة، وفي النص المقابل كويلة، وفوق هنا برضو كويلة. ده كده ترتيب الكوايل. يتفضل بقى عندي قواعد الكرسي. هنركب واحدة هنا هنشوف فين دلوقتي، وواحدة الناحية التانية. ودي السدابة الوسط، وهتركب تحت في الرجلين عشان تديني دعم. تعالوا بقى نقفل ونشوف عملي. هنقسم الأول السدايب ل4 مجموعات
اول 2 هنحط ما بينهم كويله صغيره فوق، ده طبعا باستعمال الشاكوش. واخر 2 برضو هنحط بينهم كويله صغيره فوق. المجموعه دي مع السدابه الطويله هنجمعهم برضو بكويله صغيره في النص، والمجموعه دي مع السدابه الطويله دي برضو بكويله صغيره في النص. فاضل بقى سدابتين صغيرين هيركبوا هنا، وهجمع ال4 دول بالكويله ال21 سم. يعني الكويله الطويله هيدخل فيها 4 سدايب، 2 من كل طرف، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كده الكرسي اتجمع بالكوائل. نبدأ بقى نركب قاعدة الكرسي اللي هي بتتكون من جزئين. أول جزء هيركب في السدابتين الصغيرين اللي على الأطراف، خط علام صغير عشان نعرف نحط الغيرة فين، وبعدين بنط التخويش وكم مسمار وثبت القاعدة. بعد ما خلصنا نقلب الكرسي ونبدأ نركب الجزء التاني من القاعدة، بس هركبها في السدايب الصغيرة اللي من جوه، خط علام وشوية غيرة وبنط التخويش وكم مسمار. ولو انت وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى احنا نستاهل تشترك معانا في القناة لو كنت مش مشترك، ويا ريت بقى ما تنساش تدعم اخواتك باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. اوكي، نيجي بقى للسدابتين الوسط الدعامات ونركز معاهم سيكا. القاعدة دي انا مركبها في السدايب اللي من جوه، تمام؟ يبقى السدابة الدعم برضو هتركب في الرجلين اللي من جوه، لقطة علام عشان نوزن الرجلين وشوية غيرة ومسمارين. خلصنا نقلب الكرسي. القاعدة دي بقى راكبة في السدابتين اللي بره، يبقى السدابة الدعامة هتركب في السدايب اللي برضو من بره. تمام كده خلصنا الكرسي المحمول، خفيف وسهل الفتح والقفل. بالنسبة للقعدة تقدر طبعا تستعمل مسدس المسامير أو نخوش للمسامير من تحت أو نستعمل الكوايل، براحتك أنت وإمكانياتك وذوقك. وزي ما عملنا كرسي هنعمل واحد تاني وهنعمل واحد تالي ممير قوي شكلهم كتاكيت، وكمان هعمل كرسي رابع. الله ينور. شيل بقى، خلينا نخش في الجزء التاني من الفيديو، الترابيزة. دي كده أجزاء الترابيزة هنشرحها واحنا شغالين، وهنستعمل البوكيت هول جيك في التقفيل. هو انا لو قلت تقدر تستعمل اي طريقه في التقفيل زي مسدس المسامير او الكوايل او المسامير البورمه، هتضربوني ولا عادي؟ خلاص مش هقول. المهم اننا هنجهز الثقوب بالبوكيت عشان هنقفل بيها سطح الترابيزه. مفروض ان هسيب لك المقاسات زي ما قلت لك، لكن لازم تبقى عارف ان ارتفاع حلق الترابيزه بيكون هو نفس ارتفاع جنب الكرسي وهو مقفول، فلو هتغير نوع ومقاسات الكرسي لازم تعدل برضو مقاسات الترابيزة. نبدأ بقى التقفيل. هنقفل أول حاجة برواز الترابيزة، وبعد ما قفلناه نغريه كويس ونقلبه على الوش بتاع الترابيزة، ونبدأ بقى نضرب المسامير ضربا مبرحا. كده خلصنا أول نص، وعملت كمان النص التاني من الترابيزة. قصيت بقى الرجلين بتاعت الترابيزة ودورت أطرافهم برضو بالصاروخ، وهركب 2 في كل نص من الترابيزة. بس يفضل اننا نستعمل مسمار بورما نص رقبة، يعني مفيش حلزون في النص الفوقاني من المسمار اللي هو تقريبا نفس سماكة الخشب بتاعي، عشان لما افتح واقفل الرجل ما يتفكش المسمار ويفضل ثابت في مكانه. وده العلام اللي في نص الدايرة عشان اثبت منه الرجل في جنب الترابيزة. نركب الرجلين مكانها، ما شاء الله زي الفل. بتتفتح وميلة شوية عشان تبقى ثابتة اكتر على الارض. هنحتاج بقى مفصلتين اركبهم هنا، اوصل بين نصين الترابيزة، علام بالمنشار، حفر بالراوتر، تخريم بالدريل، ربط بالامباكت، وشكرا. حبل بقى نعمله مقبض ونركب قفل صغير او شنكل. ايوه تمام كده. نفتح بقى ونرصص الكراسي جوه. نقفل تاني ونشيل الترابيزة ونروح على الجنينة، نفرش الكراسي ونفرد الترابيزة ونعيش أجواء الحرية والتحيا الخروجات. كالعادة مش هوصيكم بقى على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.